هلا في سايز معين انتم مطلوب منكم ولا doesn't matter؟ انه لا، بس ورجيت التيتشر تبعي بدي اعمل مثل هاي. قالت لي انه لازم تخلصيها كله، انه كل شيء. علشان هيك انت لازم تختاري اشي يكون شوي اخف عليكي شغل زي هيك. بس هذا الخيط لما بدك تجيبيه بدك تقسميه، لانه هو الخيط عباره عن بعرفش انت شو الخيط اللي اشتغلتي فيه، ولا شكله خيط مسورة عادي؟ لا مش هذا سوق. هذا مش خيط التطريز. احنا هذا خيط التطريز. خيط التطريز برضه بتلاقيه بدسات. هو بيكون زي ما انت شايفه، انا عندي اياها مقسومه اوريدي. هو بيكون 6 شايفه؟ هلا انت مطلوب منك انك تقسميهم 3 It's easy to do that. يعني مش راح تستصعبي الموضوع. اوكي شايفه بيفصل بسرعه. بس ما تعملي بال6 لانه بال6 بيطلع كثير عريض، بيطلع اشي زي هيك. بيطلع اشي مش واضح يعني. ف3 is the best. استخدمي الوان العلم الفلسطيني علشان ادل انه هو فلسطينيان امبرايدري. ده رقم اللون، لانه في عندك different colors، الجرين، الريد، في عندك درجات. عرفتي كيف؟ فهاي درجة اللون. عندك الاحمر مثلا، هاي مثلا 321 هذا رقم الاحمر، هذا 701 رقم الاحمر، هذا 310 رقم الاسود. فإذا أنت مثلا بتشتغلي في بروجكت لازم تكوني محافظة على هذه الأرقام، عشان إذا خلصوا الخيط هو ما راح يخلص معاكي هذا الخيط، عشان إذا خلصوا الخيط معاكي بتقدري إنك تجيبي بداله. هلا دائما بدايتك بدها تكون زي هيك. بدك طبعا تكوني عاملة قياساتك، ماشي؟ بدك تكوني عارفة من وين تبدي من وين تخلصي. عشان هيك بحكي لك لازم تحددي ديزاين معين تشتغلي عليه. حتى لو بدك تشتغلي مثلا شيء زي هيك، مثلا فريم او شيء، لازم تكوني عامله ديزاين. انه برنت يو كان برنت من الجوجل، يعني يو كان جاست جوجل مثلا. اذا بدك هلا بطلع لك صور. هلا فكره الامبرايدري بشكل عام انك بس بدك تحددي بدك نفس هاي، صح؟ اوكي. بدك تطلعي 3 ما تشتغلي فيهم كلهم مرة واحدة. هلا خلينا نشتغل بهاي، بنخلص هدول which is 1 2 3 اوكي، بعدين بننتقل لها، بعدين بنرجع بننتقل، عرفتي؟ بالترتيب. وكتير مهم انه ورا يكون مزبوط، يكون شغلك مرتب. كثير مهم. هلا بعطيكي تيبس كيف تعملي، كيف على قد ما بتقدري تخففي خيوط ورا على قد ما بيكون بالنسبة لك احسن. فهلا احنا بحاجه نطلع 3 لفوق. الاسهل عندك هون انك تعملي اللاين بالاول وبعدين ترجعي، يعني تعملي اللاين بالاول الكروس الدياجونال، بعدين بترجعي بتكملي الكروس. هذه بالنسبه لك اسهل. فانا هعمل لك وحده واعطيكي وحده تعمليها انت. بتكوني مسكتيه علشان ما يسحب. بس بدايتها، بعدين خلص you don't have to. بس بدايتها انت بتكوني مسكتيه عشان ما يسحب معاكي. بس اول غرزتين وبعدين خلص دايجونال. شايفه؟ تاخدي الدايجونال تنزلي تحت، يعني هي تسباتل دايجونال تحت. هاي اول وحده. احنا بدنا 3. شديها شوي، علشان كان قلت لك كوني ماسكتيها، ما تشديها كتير لانها ما بتطلع حلوه. فهمتي كيف؟ يعني زي هيك، شايفه؟ بس هلا اللي بعدها على طول سيزر سكند، اوكي، تحت. شفتي كيف؟ يعني بنفس الترتيب. كمان دايجونال تحت، اوكي. هيك شو بتكوني عملتي؟ هلا انت خلاص يو دونت هاف انك تضلك مراقبه هذه، لانه خلص ثبتت بتكون، اوكي. هلا شو بدنا نرجع؟ بدنا نرجع بالعكس، نفس السيستم بس بالعكس، علشان نكمل الكروس، لانه اتس كروس ستيتشنج. ف دايجونال، شايفه؟
وتحت، بس عكس الاتجاه اللي كنا ماشيين فيه بالاول. اوكي شفتي؟ بعدين صعبة؟ لا مبدئيا لا. يا هاي أول وحدة خلصناها، هاي which is the first line. هلا our second line وين راح يكون؟ راح يكون هون بادي صح؟ شايفة؟ أنا بشتغل هيك بس هي راح تطلع هيك. اوكي؟ أنت بتشتغلي بالطريقة اللي بتريحك. هلا ثاني وحدة you have to leave one، يعني ما بدايتك مو من هون، راح تكون من هون صح؟ بس هاي من وين بتبديها؟ من ورا. هاي اشوف دخلي لي الغرزة اللي بعدها. دونت سكيب، هاي السكند ون. اوكي؟ يعني على طول اللي بعدها وين بدك تنزليها؟ لفي الابرة، ايوه طلعيها من تحت مباشرة. اوكي اعملي الثانية نفس الشيء. اللي وراها على طول، اللي وراها انت عم تحطي فيها نفسها. ايوه اوكي صح، بس ديري بالك الخيط، اسحبيها. اسحبي قوي قلبك عادي. تمام. هلا شو بدك تعملي؟ بدك ترجعي بالعكس، يعني هاتي بس اعمل لك اول وحده، يعني بدك تحطي بهاي هون وين تنزلي هلا تحت، هاي هون. اوكي تحت ومش فوق. اها هاي اول وحده. يلا اعطيني الثانيه، معلش هو بده شويه تركيز، عشان هيك بحكي لك اذا بدك كمان جيبي ال 18 بتكون الفتحات اكبر شوي. هذه الابره كبيره شوي. على فكره انت بتقدري اذا بدك بتجيبي قلم and I draw on top of it صح؟ يعني بتقدري مثلا زي هيك، او ممكن تجيبي بتعرفي ورق اللي بيكون سكويرز، بيكون الورق بعرفش شو بسموه، اللي بيكون كله هيك جرافز. بعرفش انتم بتشتغلوا بالجرافز، اللي هو بيكون زي هيك. Yeah, it's like graph paper. هيك بتسموه؟ اوكي. بتقدري تجيبي وزي هيك ترسمي وتمشي على الرسمه، لانها هي بالنهايه نفس الشيء، سكويرز زي ما انت شايفه. Yeah. فانت بتقدري كمان زي هيك تعملي، ترسمي الرسمه اللي بدك اياها على الورقه وتشتغلي عليها. ممكن كمان. هلا عندك مشكله فيها ولا خلاص؟ لا هاي خلص. مبدئيا اي ثينك انه يعني بدك شويه براكتس، بس يعني كويسه يعني صرتي فيها. انت خدي هاي تدربي عليها، واذا بدك يا بتستخدمي هاي يا اما بتجيبي مثل هاي من قلت لك ديسير تلاقيها